11 cover مجاني على برنامج ال Word، سهل التعديل مباشرة، انت ممكن تعدله، وفرت لكم هي مجانا. الرابط بالوصف، ممكن تفتح الرابط وراح تشوف الكفرات هاي، تحملها بسهولة وبسهولة تعدل عليها. اذا انت تريد تصنع cover احترافي ببرنامج ال Word فقط بدون استخدام برنامج الفوتوشوب، فممكن انت تشوف هذا الفيديو راح بالقناة منشور، تدوس عليه، تدوس على القناة بطريقة اذا تحب تعمل subscribe للقناة وتشوف الفيديو للنهاية، وراح اعلمك خطوة بخطوة شلون انت تصنع cover احترافي ببرنامج ال Word. اتمنى الشرح راح يكون وافي وكافي، واذا عندك اي سؤال ممكن تذكر لي هو بالتعليقات. راح اخلي لكم خطوات سريعة ببرنامج ال Word شلون انا سحبتهم من الجوجل وعدلتوها. هاي الخطوات سريعة، ممكن انه انت تستفاد من عنده شلون انا قاعد اشتغل هاي الكفرات. لا تنسى تدعمنا بال like واشتراك بالقناة. شكرا جزيلا، مع السلامة.